راح أسمعكم قصيدة عاطفية. العاشق اللي كتب عند الشواطئ اغتراب، لابد يرسم على حزنه بحر واشرعه، مسافة العشق تعني رحلته للعذاب، كل المواني من الأحلام بتودعه، كذاب منه يعيش العشق فوق السحاب، عذابه جذوره تحت الأرض متفرعة. أنا مع العاشقين أشبه بصفحة كتاب، يقروا من الشعر كل جروحي الموجعة، من قال قلبي عذاب أقول أصلا خراب، ما باقي شي يضيع أكثر وأسترجعه، حبيبتي للأسف كانت مجرد سراب، والمشكلة كل شي محسوس واستطلعه، شربت من كذبها صبري وثملت الشراب، ولبست من بعدها عند النساء أقنعة، ما صدق اللي تقول اخترت بين الشباب نواف وردها نواف حزنه معه، حبيبي الحزن لا تحزن بنبقى صحاب، على الأقل اكتشفت بيننا منفعة، قربتني في عيوني رغم بعد القراب، وعلمتني بن صوت العشق لا تسمعه، وإن جاتك اللي تحبك آسفة من غياب رح يقول له أن القلب ما هو ترى مزرعة تشرب من الساقية تاكل ألذه وطاب، يا جعلها الريح تاخذها وهي مسرعة، سفينة العشق يركبها وحيد العذاب، بعض الجروح أمتعة لكنها ممتعة، وإذا ذكرت أنني العاشق كتبت اغتراب، حققت ما يرسم حزني بحر وشرعة. الله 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 الله، صح لسانك يا نواف.